وآله وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء المرسلين صلوات الله عليهم أجمعين كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا حلت أرواح من مشارق الأرض المغاربها وبرها خصوصا لأرواح صبي هذا المولد الإمام الحبيب علي الهبشي وأصول منظرم صبي هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالد أحمد خليل عبد الله وإخوانه ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين أن الله غشاهم الرحمة والمغفرة اسم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خير وطوف عافية وأن الله يسر كل أمورنا أمور الدنيا والآخرة وأن الله يجعلنا وأولادنا من أهل العلم من الخير ومن الاستقامة على من أسلافنا الصالحون مثل هالجلسة نويناه وعلى ما طلبوا طلبناه وعلى ما قصدوا قصدناه وعلى ما نوينا وعلى ما قصدوا قصدنا وعلى ما طلبوا طلبناه وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سر الفاتحة. يا ربي صل على محمد شرف بدر في الكون يشرف. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. صل على محمد كرم داع يدعو إلى الحق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد المصطفى صادق المصدق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. صل على محمد وعلى الورى منطقا وأصدا. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وجمع من الشمل ما تفرق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وصله وسهل ما قد تعود. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلى. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلى. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشى. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وحبل النبي توثى. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. صلى الله عليه. ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر
ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. صلى الله عليه. نصرك الله نصرا عزيزا. صلى الله عليه. جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. يا رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك السلام عليك تقى الأتقياء. السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك السلام عليك أتقى الأتقياء. السلام عليك أصفى الأصفياء. السلام عليك السلام عليك أزكى الأزكياء. السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك السلام عليك أتقى الأتقياء. السلام عليك من رب السماء. السلام عليك السلام عليك دائم بلا انقضاء. السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك السلام عليك أتقى الأتقياء. السلام عليك السلام عليك أحمد يا حبيبي صلى الله عليه. السلام عليك زين الأنبياء. صلى الله عليه. السلام عليك طه يا طبيبي صلى الله عليه. السلام عليك زين الأنبياء. صلى الله عليه. السلام على المشفع في
وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه، الواضح برهانه، المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه. صلى الله عليه وسلم وعظم شانه. خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علمه، وبسط لهم من فائض المنة ما جرت به في أقداره القسمة. صلى الله عليه. أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة. صلى الله عليه. الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب، فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. صلى الله عليه. فما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان. صلى الله عليه. هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان، صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود. صلى الله عليه. عطرت بوجودها كناف الوجود، وطرزت برد العوالم بطراز تكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وسلم وبارك عليه. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع، تجليا قضى بانتشار فضله في الغريب والشاسع. صلى الله عليه. الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد، صلى الله عليه. ولا يمل تكراره بكثرة ترداد، حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان. صلى الله عليه. يتشرف بوجود الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان. صلى الله عليه. فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب. صلى الله عليه. لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا. جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا. صلى الله عليه. ترقى في الحسن على مقام، وتناهى في مجده وتعالى. صلى الله عليه. في ما اجتلته بشرا كاملا يزيح الضلال. صلى الله عليه. فوق علم ما قد رأت رفعة في شؤونه وكمالا. صلى الله عليه. الذي برز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان، ويحار في تعقل معاني الجنان. صلى الله عليه. انتشر منه في عالم البطون والظهور، صلى الله عليه. الوجود الخلقي نور، فتبارك الله من إله كريم. بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم يا رحيم. فمن فاجأت هذه البشارة
وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلى الله أشهد عليه. أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. صلى الله شهادة عليه. تربي اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. صلى الله عليه. الصدور من الإيمان قواعد صلى الله وتنوى عليه. اليقين من سر ذلك الإذعان الإذعان والتصديق شواهد. صلى الله وأشهد عليه. أن سيدنا محمد عبد الصادق في قوله وفعله والملع لله ما أمره بالتبليغ لخلقه من فرضه ونفله. أحد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا. صلى الله عليه. بلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة الجهل مستبصرين سراجا وقمرا منيرا. صلى الله عليه. فما منة تكرم الله بها على البشر وما أوساها من نعمة انتصر سرها في البحر والبر. صلى الله عليه. بأجل الصلوات وجمعها وأزكى التحيات ووسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية. صلى الله عليه. وأبرز فيها في خلة الكمال وقام بحق الربوبية في مواتن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال. صلى الله عليه. صل عليه به فينبسط في قلب نور سر تعلقه به وهبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بقربه. صلى الله عليه. أشرف الأصل بوده وهبه ما أطر الأكوان بنشر ذكراهم نسيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أما بعد فلما تلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم. صلى الله عليه. نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة فانطلقت بيضة التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين حاول لوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين. صلى الله عليه. فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأسلاب الكريمة والبطون فما من صلب ضم إلا وتمت عليه من الله النعمة. صلى الله عليه. والقمر التام الذي يتنقل ببروده ليتشرف بموطن استقراره وموضع خروجه وقد قضت الأقدار الأزلية بمن قضت وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت وخصصت به من خصصت. صلى الله عليه. وكان مستقره
الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة حتى برز في عالم الشهادة بشرا لك البشر صلى الله عليه ونورا حير الأبكار زوره وبار فتعلقت همة الراقب لهذه الحروف بأن يركب في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف صلى الله عليه وإن كانت الألسن لن تفي بعشر معشر أوصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين صلى الله عليه وإلا فأنا تعرب الأقلام عن شؤون خير الأنام صلى الله عليه ولكن أنزل إلى تدوير ما بده من أشرف المخلوقين صلى الله وما عليه أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين صلى الله عليه وبقيت راية في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين صلى الله عليه التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولا عيد التشوق إلى سماء أوصافها العظيمة ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع آمين فيدخلان في شفاعة هذا النبي الشافي آمين ويتروحان بروح ذلك النعيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه إن شئت أن تحيا بكل أمان فتضل في منأن الأحزان وتنال في الدارين عيشا هانئا وسعادة وسلامة وأمان فعليك بالقرآن فعليك بالقرآن فاسلك نهجه فهو الذي ينجي من الإيران فيه شفاء للصدور ورحمة وقرأ لكي ترقى إلى هامي الأولى وتنال في الغرفة خير مكان القلب متيم بطه النبي يا نبي وصلى وسلم على طه النبي يا نبي نبينا المكرم نبينا المشرف طه العربي طه العربي القلب متيم بطه النبي يا نبي وصلى وسلم على طه النبي يا
حبيب الله الشفاعة لما نديت لبينا أقدمنا السمع والطاعة يا رسول الله شفاعة يا حبيب الله شفاعة يا رسول الله شفاعة يا حبيب الله شفاعة لما ناديت لبينا قدمنا السمع والطاعة اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وقد آن للقلم أن يخط ما حركته فيه الأنامل مما استفاده الفم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل صلى الله وشمائل التي هي أحسن الشمائل وهنا حسن أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار صلى الله عليه يتشرف بكتابة القلم والقرطاس وتتنزه في حدائق الأسماع والأبصار صلى الله وقد عليه بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله هو النور المودع في هذه السورة صلى الله عليه والنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقدم صلى الله عليه وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال قلت يا رسول الله في أبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء قال يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نور صلى الله عليه وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث صلى الله عليه وقد تعددت الرواية بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا صلى الله عليه كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت ما شاءت من البرية بكمال الخصوصية صلى الله عليه واستودع هذا النور المبين أصلاب وبطون ما شرفته من العالمين صلى الله عليه هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم عليه السلام حتى أوصلت يد العلم القديم إلى من خصصته بالتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم وأمه التي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة فتلقاه سلب عبد الله فألقاه إلى بطنها صلى الله عليه وضمت وشاوى بمعونة الله محافظة على حق هذه الذرة وصونها صلى الله عليه برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا صلى الله عليه ولا تشكو منه
ألما ولا عللا صلى حتى الله مر عليه. الشهر بعد الشهر من حمله وقرب وقت بروزي إلى عالم الشهادة لتنبسط على أهل هذا العالم فيوضات فضله وتنتشر فيه آثار مجده الصميم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صل وسلم وبارك عليه صلى الله عليه. في هذه الدرة المكنونة صلى الله والجوهرة عليه. المسونة صلى والقول الله كله عليه. يصبي ويمسي في سرور وابتهاج. صلى الله عليه. إشراق هذا السراج صلى الله والعيون عليه. متشوفة إلى بروز صلى الله عليه. إلى التقاط جواهر كنوز صلى الله عليه. لقريش نطقت بفصيل العبارة صلى الله عليه. لكمال البشارة وما من حمل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام صلى الله عليه. السماوات متضمحة بذر الفرح بملاقاة أشرف البريات صلى الله عليه. إلى عالم الظهور بعد تنكره في البطون والظهور صلى الله عليه. التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صل وسلم وبارك عليه. حين قرب أوان وضع هذا الحبيب عينت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب والجود لله على أهل الوجود تثيج والسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعج. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كشفت كناع هذا المستور صلى الله ليبرز عليه. نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور. صلى الله فالحق عليه. حكم على من أتم الله عليه النعمة. صلى الله عليه. أوصي الأمة أن يحضر عند ودعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السمات الممدود. صلى الله عبرا عليه. بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا صلى الله عليه. من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. صلى الله عليه. الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود. صلى الله عليه. فانفلق صبح الكمان من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله عليه. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد ومولانا محمد. Hati saya khusyuk pekerong ke Kanjeng Nabi bulan Maulid.
أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس يا رسول الله سرور قد تجدد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك فضربوا يا أهل المثاني فهزروا اليمن غرد واستضيئوا بجمال يا رسول الله فقافي الحسن تفرد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك لنا البشرى بسعد مستمر ليس ينفد حيث أوتينا عطاء جمع الفخر المؤبد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك لربي كل حمد جل يحسوره العالي ذهبنا بوجود المصطفى الهادي محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك وصل على محمد رسول الله أهلا مرحبا بك إن بك نسعد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وبجاهه يا إلهي مرحبا جود وبلغ كل مقصد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين وصل على محمد يا سبيلي مرحبا مرحبا كي به نسعد ونور الله شاد مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين الله مرحبا مرحبا ربي بلغنا بجاهي مرحبا مرحبا بجواري خير مقعد الله مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جد
محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وحين برز صلى الله عليه وسلم من بطن أمه برز رافعا طرفه إلى السماء صلى الله عليه مؤمنا بذلك الرفع إلى أن له شرفا على مجد والسماء. صلى الله عليه سيد الكونين من الشهور شهر ربيع الأول ومن الأيام يوم الاثنين صلى الله عليه وقبري بالحرمين. وقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم ولد مقتولا مكحولا مقطوع السرى صلى الله عليه عند الله أيدي القدرة صلى الله عليه إلى هذا العالم يظهر من العجائب صلى الله ما يدل عليه على أنه أشرف المخلوقين وأفضل الحبائب صلى الله عليه. عليه. عبد الرحمن بن عوف عن أم الشفاء رضي الله عنهما قالت لما ولدت آمنة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقع علي يدي فاستهل فسمعت قائلا يقول رحمك الله أو رحمك ربك صلى الله عليه فأضاء له ما بين المشرق والمغرب صلى الله حتى عليه. نظرت إلى بعض كسور الروم. قالت ثم ألبست وأضجعت فلم أنشب أن غشتني ظلمة ورعب وكشريرة عن يميني فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به؟ قال إلى المغرب صلى الله عليه. أشرف ذلك عني ثم عاوذني الرعب والظلمة والكشعريرة عن يساري صلى الله عليه. فسمعت قائلا يقول أين ذهبت بي؟ قال إلى المشرق صلى الله عليه. ولم يأت الحديث مني على بال حتى بعثه الله صلى الله فكنت عليه. من أول الناس إسلاما وكم ترجمت السنة من عظيم المعجزات وباهر الآيات البينات بما يقضي بعظم شرف عند مولاه صلى الله عليه. في كل حين ترعاه وأنه الهادي إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وهو لهم إلى مكارم الأخلاق سبقا صلى الله عليه. وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا صلى الله عليه. له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجزل إذا دعاه المسكين وأجابه إجابة معجلة صلى الله عليه. وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة ولهم مع شمولة أخلاق الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأكفياء من البرية. ومن نشر به تعطرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل صلى الله عليه. فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في قلبه وخلقه بأشرف خصوصية. وما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقا عن زين الوجود. أجملت في
وصف الحبيب وشانه وله العلا في مجده ومكانه أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السهاب بعينانه صلى الله عليه وقد بسط القلم في تدوين ما فاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم وحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. ذلك يحسن الختم كما يحسن التكريم فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اعرف الحق لأهل الحق وسلوك معهم في طريق التقى من حيث ساروا وراهم. فالسعادة منوطة كلها باكتفاهم باخذ ما نقات رآهم أو رأى من رآهم أو تعلق بهم دائم ولازم فيناهم فانهم قام ما حد في البرية كما هم. لا ترافق وتصحاب في الخالقة سواهم فإن مولاك وفار من هباته عطاهم جد وأنعم عليهم بالرضا واجتباهم يا لهم قام يرضى ربنا من رضاهم. هو دعاهم إلى ربه وشيد بناهم باتباعه وحبه حقق الله رجاهم. ربي بلغني آماني بجاهه كما هم
والصلاة على خير الورى مصطفاه اعرف الحق لأهل الحق والسلوك معهم حق والسلوك معهم في طريق التقى حيث ساروا وراهم حيث ساروا وراهم الله الله يا الله رب العالمين ولما نظم الفكر من درار الأوصاف المحمدية وقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا ويكتب عملي في الأكمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة اللهم يا من إليه نتوجه الآمال فتعود ظافرة ولا باب الزدي تحت الرحالة فتغشاها منه الفيوضات الغامرة نتوجه إليه بأشرف الوسائل لديه سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي أمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على ذكر الذات الكاملة مستودة أمانة
صفاتك وحفيد سرك وحميل راية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك والموصش بشرف الأفقار في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم إمدادك في عبادك وسكي كل شرك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل أقربه من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جاء هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أدوارنا وتقلبتنا بجميع لرعايتك وحسن وقايتك وأن تبلغنا في شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في الحضر هذا الحبيب من الحاضرين وفي طرائق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولعهدك من الحافظين اللهم إنا نلمع في رحمتك الخاصة فلا تهرمنا وذنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سال والمؤمل بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازر ووالاه وظاهر وأم ببركته وشرف وجهته أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ووالدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهاد وأدم راية الدين القويم في جكو الأقطار منشورا ومع الإسلام والإيمان بأهلها معمورا معنا وصورا واكشف اللهم كربة المكروبين واقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين وابسط الأدنى بولاد الحق في جميع النواهي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب بالحسن الحصين من جميع البلايا واجعلنا يا رب بالحسن الحصين من جميع البلايا واجعلنا يا رب بالحسن الحصين من جميع البلايا وفي الحسن المكين من الذنوب والخطايا وادمنا في العمل بطاعتك وصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.